أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مبارك الابتداء ميمون الانتهاء منن الباقي القديم في محدثات راق المخدوم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ورقبني في كل ما يقربني إليك ويسر لي وأسهدني بكل شيء يؤدي إلى قلبك أو صوتك أو خير ما يبديك عني واكفني قبل توجهي إليه وقبل توجهي إلي وأغنني عن التفات إليه ومبتلى إثبات أبدا كلما لم يكن لائقا مما ستر مني وجتعفت أحمالي منورة بتنوير نور السماوات والأرض وثبت على حقائدي وأخوالي وأفعالي وأخلاقي وعلى كليتي توبة غافر الذنب وقابل التوب الذي يبدل سيئات حسنات بالآل والمال آمين يا رب العالمين اللهم يا زاهر يا باطن أصلح مني ظاهري وباطني وقلبي وجسمي وحقائدي وأقوالي وأفعالي وأخلاقي وحلمي وعملي وأدبي وإشاراتي وتصريحاتي وسريعاتي وحقيقتي وفرائدي وتواليفي وعباداتي وعاداتي إجلالات البديع أكرم الحي الذي لا يموت وهب لي اليوم إيمان جميع أولياء الأخيار وإسلامهم وإحسانهم بلا سلب أبدا إنك أنت الوهاب بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يحلني بها بقولي فالأحياء عند ربهم يرزقون فرين بما آتيهم الله من فضله ويستبصرون بالذين لم يلاقوا بهم من خلفهم على خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم واتبعوا رضوان الله ولا سفة عظيم فيما مضى فيها قبل يوم كتابة هذه القصيدة يستبشرون بنعمة من الله وفضل لم يمسوا أن الله لا يداجر المؤمنين في الدنيا والآخرة بعد من خيل فيهم عليم بجاه عليه الصلاة والسلام
رضوانك يا باخي يا من قصدي بدر عليهم رضوان الله تبارك وتعالى فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم فالله ذو فضل عظيم فيما مدى في قبل يوم كتابتي لهذه القصيدة التي لا يشك في كونها كما كتبت إلا كافر بالله العلي الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وبرسول المقول في محمد رسول الله والذين معه إلى آخر سورة المباركة بران الباخي من الأمراض وكب من أنكى باحترادي بران الباخي من الأمراض وكب من أنكى باحترادي لو سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أذكر شكر الذين سربوا من أجبه وللجنان قربوا حس عيات لا ترى لخيري معجزة بانت لأسن خيره يجود للجواد بالجياد وسول لي يكون زنقيادي أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازل ولا شماتة آتاني الباقي كتابا أعظم ولا ألاقي كل من تعظم عني جزاء والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا نبأني بالمصطفى المصطفى علي تسليما ونبأني داخل أبي إلى شكور من سخر للخلق بقاء إذا أمان ربي يا مالكي قليلي والحبيب وغنها عني يا داعي التبيب براني من كل عيب ومرض وخاد للصحة في كل قرار برئت من عيوب نفسي بالتجاه إلى الذي أفاقه لن ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم واليمين لا يريم الكرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء واسا وجنتي ينقاد مني سلام عن سلام لو بآلي وأفضل ملا
رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير الصلوات الأعلى سبت له أفكار أمداء لدى من جيل شدي وسف القلدا قلبي صفى بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا كلي وجعل حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى فرحت بالله الكريم والرسول واسبي وأست منه خير رسول ربح ابتداء من بالباقي دفع عزا توجه إلي فاندفع حكمني الحكيم وهو الحكم ومن تاتي المنى والحكم يقود للخبير والعليم ما دونه العلام والتعليم نفى الخبير عن فاد الجهل شرت بي لبس علم الأهل براني العليم من دلالي فشرت مخشطا بلا إخلال ما الحكيم ما اعترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي إلي أقبل هدية الكريم وكل ما كنت من الله أروم آيات منزل الكتاب نرسلي وإنني عن العذاب معزلي إذا تلوت آية نلت منى من مالك مملك قد أمنا تسلم باق لا يزال أكرما على الذي يودي كرما أبقى سلامي الذي لقادا بدل شيء بردا فانقادا هديتي مني إلى خير الورى صلى عليه من عدا وسورا هديتي مني إلى خير الورى صلى عليه من عدا وسورا مديتي لخير من قاد المنى لي بلا أسر وكل أمنا أسلو في سفري وعدري مما يخالف رداء المدري لله في الدارين بمائيتي بأكبر الوالي سعد قيدي لخادم المختار ربي كلما تلبت مع الردى مسلما هديتي للمصطفى في أبدي بلا ناي عوازا أو كبدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تنبال فاري أنا بال فاري